لك تجوزني بالغصب. ما غصبتك على شيء يا بنتي، ولا رح أغصبك، رح أتركك لضميرك ولعقلك. شوف قاعد قلي شو حكيت أنت وأبو حسن، شو قال له وشو قلت له بالتفصيل. أبوك عايزك. مين؟ أبوك، أبونا. إمتى إجا؟ من شوي. وليش لحتى ما ترضى يعني؟ عم بتقول ما اقتنعت إنه جوزها مات. شو هالحكي البلا طعمة هذا؟ زيد الله يرحمه مات وشبع موت. أهلين بيي، فوتي. لك تسلم لي هالطلي يا عمتي. عادي حبيبتي عادي، أنا مشغولة شوي. عم تخبرني عمتك إنه شفتي منام بيفرح؟ إيه. إن شاء الله كل أيامك فرح. شو هو هالمنام؟ منام مثل كل المنامات. شو يعني؟ ما بدك تخبريني اياه؟ شفت ابني زيد شب كبير مشورب وبيشبه ابوه كثير، واجى لعندي وطلب مني اني اخلص الستره لحتى يلبسها هو. الله يرحم ابوه ويعطينا عمر لحتى نشوفه عم بيكبر ويطلع مشورب مثل بيه. طول بعمرك يا بي. وشو بدك تعملي من هلا ليكبر؟ بدي كبره واكبر معه. لحالك؟ بحسك وحس خيي. وانت بترضيها لحالك؟ ليش لا؟ ما حدا ضامن عمره يا بنتي، وما حدا بيرضى يعيش بمعيد غيره. ليش عم تقلي هالحكي ابي؟ قولي لي بالأول عم بحكي حق ولا لا؟ الله يطول بعمرك، أنا أصلا ما رح أكون بعازة حدا. وليش بدك تدفلي حالك بالحياة وأنت بأول عمرك؟ بدي ربي ابني. وابنك بده أب، وأبوه مات. أبوه ما مات، زيد ما مات. زيد مات وشبع موت. زيد ما مات، زيد جواتي ما مات. اسمعيني يا بنتي، منامك له تفسير واحد، زيد صار عند ربه والبركة بابنه. لا لا أبي لا. بلا يا بنتي بلا. أبي مشان الله لا تقول هيك. دمعتك غالية علي كتير يا بنتي، ما رح خليها تنزل طالما أنا عايش، وما بيصير إلا بدك إياه. اسمعيني منيح، جوزك زيد ما رح يرجع. اقتنعتي ولا ما اقتنعتي؟ وزيد صغير لازم بيي ربي. اسمعيني وبعدين احكي. ابنك زيد ما رح يصح له احسن من عمه كبيي ربي. راغب اجى لعندي اليوم وطلب ايديك، وهذا يا بنتي عرف وعادي وتقليد. بالغصب ابي؟ بالرضا يا بنتي، بالرضا وبالعقل. بدك تجوزني بالغصب؟ ما غصبتك على شيء يا بنتي، ولا رح أغصبك، رح أتركك لضميرك ولعقلك. فكري بشبابك وبابنك يلي ما بيعرف لحد هلأ إلا ريحة أمه. بتكفي؟ ما تستعجلي يا بيي، روقي روقي وفكري منيح وردي لي خبر. بس خلي ابنك ببالك، وإذا بتهمك مصلحته ما تفرطي براغب. مش كل ولد بيصح له يكبر بحس قبضاي مثل راغب. قومي يا بنتي قومي شوفي ابنك. حرام يكبر يتيم بلا خي ولا أخت. وأنا مش بقيان لك يا بنتي. طول بعمرك أبي. Thank you.
الله يعينها ويهديها. ما حدا يضايقها لا بسؤال ولا بكلمة، خلوها تفكر على رواق. مش المفروض تكون مبسوطة؟ هيك المفروض. ما تتركون ياخدوا أمك منك. أنت ابني وحبيبي وأخي وأبي وسندي. هاي السترة ما حدا حيلبسها غيرك. وعدني إيه؟ الله يعينك منا طالع خلقه. بعيني الله. بكير شلبية خانو. هي وإن شاء الله ما تبلى هالقامة يا حق. عندك تقوليني هات الحق؟ لا عني ولا عنك. اللي كنت خايفة منه صار وحضرتك مدري وين غطى. اللي صار لا بإيدي ولا بإيدك. حكيتي معه؟ حكيت وما حكيت. شو هاي حزيرة؟ قولي على قامتكم شو بتصعبوا علي ايه؟ شلون يعني حكيتي وما حكيتي؟ ذاتاً أنا شو بستفيد إذا حضرته راح طلبني من أبي وحطني بوشه؟ شو قلك وقلتي له؟ مو أنا اللي قلت، هو اللي قال. شو قال لك؟ احكي. قال ما رح يتجوزك غصبا عنك، إذا بدك بدك، ما بدك رح بقيمك من راسه. وأنتي شو قلتي له؟ ما قلت شي، وما رح أقول شي. ذاتاً هذا أحسن شي بتعمليه، لأنك صعبتيه علي كتير هالمرة. يو أنا؟ أنتي وهن كلهم، لأنه من الأول لو حكيتي له ما كان رح طلبني من أبي من الأساس. إيه ما لحقت قله، وما طلع بإيدي، شو أعمل؟ لو بدك كنتي لحقتي. يا ناريمان الله يرضى عليك، حاجة صعبية على حالك، والله ما بدي شي غير مصلحتك. يو بدك قله شي؟ قلت لي بدي أقول شي ما رح أعجز. طب تقبريني ما تزعلي مني؟ مالي زعلانة من حدا. وقت اللي بدي أقول شي حقوله أنا وقت اللي بدي. لك وحياة زيد الصغير، ما عندي هم غير همك وما بدي شي غير مصلحتك. الله يهديكي بخاطرك. شلبية؟ لوين رايحة؟ شلبية ليش رايحة مثل هربانية؟ ما توازيني تخبريني، بدي امشي مالي قدرانة. شوفي ما في شيء، عندي كم مشوار بدي اقضيه. ناريمان زعلتك ما هيك؟ الله يهدي بالك. تخبريني خليني امشي هلا بخاطري. ما تقطعينا؟ لا ان شاء الله بشوفك على خير. عمتي؟ عمتي؟ شو هاي؟ عندك مي سخنة؟ بدي اعمل اكلة لزيد. من عيوني انا بعمل منين؟ لا معلش انا بعمله. شو عملتي للمخلوقة تطالعة هيك معصبة؟ ما عملت لها شيء. قلت لها أنا ما حدا بيفرض علي شيء، وما بحب اسمع حكي ما جاي عبالي اسمعه. بزعل هالكلام؟ صايرة الكلمة بتطلع منها بالقوة، وإذا حكينا معها كلمة وحدة بتخانقنا. كرمال شو؟ ما بدها تتجوز أو ما بدها راغب؟ والله علمي علمك. تفضل. أنا كرمال هيك بدي أتجوزها. ناريمان بحاجة لرجال ينسيها زيد. ما رح يصح الله انسب من راغب. معك حق يا بيي. فيكم تصبروا عليها شوي؟ ما رح تتجوز غير ما تخلص السترة. هي هيك قالت وما بقي الا تخلص.